وقف موديل. السلام عليكم البنات، رانا ما قلنا لكمش راح نديروا لكم live ولا دخلت شوية robe demi-manche، قلنا نوريوها لكم parce que جيتو اليوم بزاف على les robes demi-manches، demi-manches midi. هذوك خلاصوا لنا كامل les modèles اللي حطينا لكم ال live لو البارح. هادو جدد كامل، ها هو موديل جديد مازال ما طلع حتى واحد. معليش نوريو لهم، ما قلنا لهمش راح نديروه. هذا كاين هذا الموديل، ها هذه تاع القناويه جديدة. انا ديرنا فيديو خفيف برك parce que دخلت غير روبا باك demi-manche. ها هو هذا موديل جديد تحفة هذا. ها غدوه صباح ان شاء الله تلقاوهم، هذه la façade تاعها. ها غدوه صباح ان شاء الله تلقاوهم معلقين في الحانوت. 240 الف باطل 240. ها انا ما قلنا لكمش راح نديرو لكم live والله غير هذا وين لحقتنا retard السلعة. Les robes demi-manches midi 5 motifs. ها مرحبا بكم. ها ما نحلوش في الليل اختي، 9 كيما اليوم سكرنا، قلبها صابر، اليوم سكرنا على 9 تاع الليل. Les modèles اللي طلقناهم لكم الخطرة اللي فاتت presque خلاصو كامل. هذه جديدة كلها و motif هذا مش كيما اللي وريناه الخطرة اللي فاتت، هذا dessin واحد اخر. ها هو يبارك فيك الين، ربي يحفظك اختي. ها شوف الله يبارك، شوف السلعة قوة. هذو كل couleurs تاعها. ها وري la façade تاعها، الظهر تاعها، شوف la finition كلش. انا درنا فيديو خفيف والله ما كنا راح نديرو لكم باش تشاركونا برك، ما تقولوش راكم تحطوا les photos نجيو ما نلقاوش السلعة. كيما ال robe midi هذيك تاع الحزام هذيك، جاو واحد 50 مرة اليوم، 50 طفله قالت لنا وراي الروبه، حطيتوها وهي ما كانش. شوف هذا ال modèle top، راهم يبيعوا فيه 380 ها 240 الف. ها 5 des couleurs اللي فيه. ها او روحنا عبد النور لحقتني السلعة برك، قلت والله غير ندير لهم فيديو خفيف نوريها لهم. ها شوف الله يبارك. زيد سطيفي واش مازال، روح وري لهم شوية السلعة هذه. بارطاجيو طاقيو صحاباتكم والله اللي مازالوا ما شراوش والله، parce que راه اللي جات اليوم ما قلت لهمش راح تدخل والله، حنا والله ما على بالنا. ها هذا ال deuxième الورده تاعو. ها روح زيد وري هذاك تاع، روح كملوا هادو، زيد وري لهم تاع الريشة هذاك. هذاك تاع الورقة اللي دخل اللي خلاص اليوم وكل حبه ما بقاتش فيه، هذاك هو. هاتو لهنا parce que ناقصه la connexion من اللور. ها نحي لاستيك. 240 كالعادة. انا ما نزيدوش في les prix، سواء عيد ولا موش عيد، حنا les prix تاوعنا كيف كيف كي اليامات وكل. ها غدوه صباح ان شاء الله هذوك كامل تلقاوهم معلقين. ها وكاين ال quantité. ها طرطقناها لك مروان. ها 240 كامل، كاين 6 les motifs، 6 5 ولا 6، 6 تاع الورقة، الورده اللي فيه زوج مبدلين. مرحبا بكم غدوه ان شاء الله، تصبحوا على خير وبارك الله فيكم.